السلام معكم سامية. كيفاش راكم اخواني اخواتي مشتركين جدد القدام؟ نتمنى انكم تكونوا بالصحه والعافيه. اليوم جيتكم بوصفه حصريه ماشي محطوطه في الفيديو في استغفر الله في اليوتيوب، وهي وصفه للسعال وللحساسيه. وصفه من الطراز الرفيع، مجربه 100%، جربتها وجربتها الام تاعي، فيها الرب وفيها الحساسيه وكانت عندها واحد الكحه حاده بزاف. وان شاء الله الرحمن الرحيم كي دارت هذه الوصفه جابت لها نفع وريحت عليها، جاب ربي الشفاء على يد هذه الوصفه وعلى ربي طبعا. ان شاء الله غادي نقول لكم باش تكون مواد طبيعيه، ما تخافيش منها، ما تضرش، الا كاع ما تنفعكش ما تضركش. اولا تكون حسل الحر، هذا كان عندي الشاع تاع الشهده ذوبته في الميكرووند وصفيته، تحصلت على هذا حسل حر. حسل واحد اخر لا، زيت الزيتون بصح يكون نوعيه جيده، والليم. اذا راني نقول لك بلي مواد اذا كاع ما نفعاتكش ونعرفوا بلي الليم نافع، زيت الزيتون مزايا تاعه لا تحصى، والحسل ما نقدوش نهضروا ونقولوا الحسل الحر منافع تاعه بزاف. اذا غادي نقول لك كيفاش نقوموا بالوصفه، كيفاش ديريها. غادي ندوب بالله هذا اللي عصرته تحصلت على هذا. دروك غادي نخلط، سني نجيب حاجه واحده اخرى كبيره باش نخلط فيها. ولا جيب نديرها هنا، هذه كانت عندي غسلتها مليح طبعا ودرت فيها شويه خل وغليتها باش تحقميها ما يلاقش تكون. اذا غادي ندير فيها الليم، تاع الليم، كميه تاع زيت الزيتون، كميه الليم درت 2 حبات حتى ل3 كبارا. شوفوا درت كيما هاك، درت 2 ونص حتى ل3 حبات ليم يكونوا بهذا الحجم. تعصريهم، زيدي طبعا زيت الزيتون، ديري كاع ديك الكميه. ولا درتي هذا الليم بلوس زيت الزيتون، وتزيدي هذاك الحسل. قلت لك الشهده هذا، قلت لك لازم الحسل يكون حسل الحر، ما يكونش عندك حسل الحر ما ديريش الوصفه. لان هاو صفيته قلت لك في الميكرووند. غادي نزيده خلطها مليح. تخلطي مليح. درت طبعا قلت لك الليم 2 حبات حتى ل3 كبار، درت قرعه زيت زيتون من قلت لك النوع الرفيع، ودرت غرفيه، شفتي غرفيه كاع كامله تاع حسل حر تاع الشهده، وخدرتها هنايا خلطت فيه. جبت زجاجه عقمتها ودروك راني نخلط. لازم انه الحسل يتغلب على زيت الزيتون. شوف دروك كيفاش مليح، تخلطي مليح. غادي ندير لك دروك كيفاش تستعمليه. تاخدي 2 مغارف تعمريهم كل صباح على الريق، كي تنوضي الصباح على الريق تشربي 2 مغارف، وفي الليل تاكلي بعد تشربي قهوتك وتتعشي، وبعد العشاء كي تجي لبلاصتك تاني 2 مغارف حتى اللي تكملي الكميه اللي عندك. هذه الوصفه كما راني نقول لك نافعه بزاف، مجربه، تقضي على السعال وعلى الحساسيه باذن الله. هذا بمواد طبيعيه، الليم، زيت الزيتون وحسل الحر، ما تخافيش منه. الا كاع ما نفعوكش ما يضروكش، طبعا رانا عارفين بلي غادي ينفعونا. الى نتمنى انك تجربي هذه الوصفه وتنجحي فيها. خليت لك الصحه والعافيه ان شاء الله الرحمن الرحيم، كما تدخل لبيوتكم وتدخل لقلوبكم.
دعموني باللايكات والاشتراكات. الى فيديو جديد، مع السلامه.